عليكم خوتي خواتاتي بنياتي وليداتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الصابلي. عندي واحد 4 بلاطوات مشكلين بالصابلي، بغيت ان شاء الله نشاركهم معكم. عندي واحد 4 ديال السكر glacé اللي هما جوج كيسان، عندي هنا كاس ديال الزيت، عندي واحد 4 ديال البيضات غير صفر ديالهم، وعندي واحد sachet الخميره، عندي شوية ال vanille اللي هو هذا، شوية مليحة، وغندير هاد المريشمات، ومازال ان شاء الله غنزيد شي مريشمات راهم عندي مازال تما غادي نزيدهم. وعندي هاد الزبدة هادي باش كنخدموا هاد اللذة هادي، هاد اللذة، واحد المعلقة كبيرة ديال الكليكوز هي هادي، معلقه كبيرة ديال الكليكوز باش كيجيب لينا داك الصابلي مقرمش وكيصبر شوية، ما كيعطيش ديك البرودة ديالو، ما كتدخلش لي ديك، كيجيش بارد، كيبقى يتقرمش مزيان. ويلا خوتي خواتاتي تابعوني ان شاء الله. انا غنعجن هاد الزبدة هادي غنهركها مع السكر glacé. بسم الله. غندير هاد الزبدة، غندير فيها جوج كيسان ديال السكر glacé، بسم الله. وان شاء الله غنعرفو مزيان. تمكن نخلط ديك الزبدة مع السكر glacé ومع ديك الكليكوز. غادي ندير البيض وندير ال vanille وندير الخميره وندير الزيت. هاد الصابلي راه كيجي زوين البنات، كيجي زوين بزاف، كيجي هشيش فيه ديك التقرميشه ديال داك الكليكوز كيعطيها لي. وكنبغي نبارك لصحاب الباك اللي شدوا الباك ديالهم، كنقول لهم وليداتي يا بنياتي مبروك عليكم الباك ديالكم، واللي ما شدوش هو كنقول لهم ان شاء الله دابا بالتوفيق ان شاء الله، وتعاودوا ان شاء الله وتنجحوا. ايوا الله يخلي لكم وليداتكم ووالديكم. اللي ما نجحش دابا ان شاء الله العام الجاي عاود، ولا المهم القراية راه مزيان، الانسان ما يتخلاش عليها. بسم الله. دابا غنزيد الزيت ونعاود نخدم مزيان عاوتاني بهاد الخدمة الزبدة هادي، تتولي ليا كريمة هاد الزبدة. دابا غندير البيض، غندير ال vanille، غندير قبيصه الملحة، غندير ديك شوية الخميره، ما غنحاولش نديرها كله مع الحال سخون، غندير غير شي النص ديالها، ما نديرهاش كلها. تبارك الله راه الحال سخون بزاف. صافي غندير هاد المراشم هادو، وغا عندي شي مراشمات اخرين مازال غادي نزيدهم باش يكون هاد الصابلي منوع. هذا غندير واحد ال moule ديال تا هو ان شاء الله غنخدم به. ها نتوما خوتي خواتاتي انا جمعتها، سمحوا لي بغيت نوري معكم الطحين. الساعة تجرحت في صبعي، جيت نشعل الفران ضربتني واحد الحديدة في صبعي، داكشي علاش ما كملتش معكم المرحلة ديال الطحين. المهم الطحين راه المهم كندير داك الخليط وكنبقى نخوي بشوية بشوية حتى كتجمع ليا العجينة. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هي تجمعات ليا العجينة، ها نتوما تشوفوا راها زوينة ورطبه. وانا دابا غنخليها شوية ترتاح وعاد نعاود مازال صافي. وبقاو معايا تنعاود نرجع نسرحها ونرشمها ان شاء الله. هانتوما خوتي راه ديال العجينة. سمحوا لي راه ما صورتش معكم الخليط ديال الطحين، جيت نشعل الفران وضربني ضربتني شي حاجة فيه. المهم هانتوما الطاوات هما هادو، المدلك راه هو هذا. انا دابا ان شاء الله غنديرهم كويرات صغار. نخليها ترتاح شوية وعاد مازال نجي. ايوا هانتوما تشوفوا خوتي جيت في الصحة كضر، هو دابا غير صبعي انا ما نقدرش مازال نخدم به. مازال غنخدم انا نخدم هاد الصابليات ان شاء الله ونبقى نوريكم شحال ديال الطحين كتهز. انا دابا غنغطيها ونخليها ترتاح حتى شوية، نعاود نوض شي ربع ساعة ولا هذا ونعاود نوض نسرحها معكم. يلا خوتي تابعوني. هانتوما خوتي دابا نلبسهم في ميكا، هي ارتاحت ليا. انا غنرش واحد شوية دقيق صافي ونبدا ان شاء الله. انا راه كملت دوك الشكيلات ديال الصابلي، بقى لي غير هذا ديال هاد ليتوين. هذا كندير هاد ديال ليتوين راه كيجي تا هو زوين وكيجي فن. انا تا هو ان شاء الله غنشاركو معكم. سمحوا لي راه كان دارني صبعي، راه ما كملتش معكم التصوير ديال الصابليات الاخرين. انا دابا راه شوية الحمد لله. هاد les twins هادو راه كيجيو زوينين، كيجي هنا يا اما بغينا نعمرو هنايا نعمروه ب les fruits confits باللوز وداكشي، ما بغيناش كنقلبوا ليه الجهة الحسانيه هادي وكنفينيوها حتى هي باللوز مهاشي ولا باي حاجة اللي بغينا اللي عندنا، كاوكاو ولا لوز ولا هذا، كيجي زوين. وتابعوا معايا خوتي خواتاتي كيف ما كتشوفوا انا كنقطع وكنديرو رقيق باش ما يجيناش غليظ بزاف ما بين وبين. باقي سبع دارني ما شكيت عليكم. انا غنبقى حتى نكمل هادي ونزيد مازال عاوتاني نعمر هادي. ما خديتهم جوج من عند مول المحل ديال اللي كيبيع هادشي ديال الحلويات. انا كندير فوق العافية كنبقى نحرك مزيان حتى كيولي سخون وكدوب لينا السنيده. عندك نديرو في الماكينة باش يطلع، باش يعطينا داك المورانك زوين، المورانك اللي كيكون واقف. هانتوما هذا درناه بالغوز شوية مفتوح، وهو هذا راه بالبيض. هانتوما ودابا انا غنحاول نخشيهم في ال poche بجوج، نخشي لهذاك اللون، هذا اللون ال rose، ونخشي هذا اللون الابيض. بسم الله. واحد جوج ثلاثة كيبان كلشي. هانتوما خوتي شعر باش هذوك البلاطوات كملت لهم الصابليه ديالهم، ودرت باش نصاوب هاد القوالب هادو. ان شاء الله نتوما غتشوفوا شنو غادي ندير، كيكونوا باردين باردين. هذا غادي كنديرو يدينا، ولكن ضروري كنديرو يدينا، ما عندناش بديل، ما كي غنديرو. صافي غادي نبقى ان شاء الله تنعمرهم كاملين. حنا عندي هانتوما هذه العجينة ديال السكر راه معروفة، راه كتباع عند المحلات، كاين اللي كيصوبها. صافي وزدت واحد شوية الغوز من هنا، وهنا تبارك الله كيف كتشوفوا معايا انا درت في الغوز كلشي في الغوز، ولكن غندير واحد الوريده في الموف ان شاء الله ملي غتجمد ليا ونخرجها من الفريغو غندير لها واحد الوريده في الموف. خوتي خواتاتي كيف ما كتشوفوا انا دابا درت هاد العويد هنا، كنخشي حتى الراس كنخليه كيمشي بحال هكا، كيبقى لينا حد هنا. صافي وكنبقى نعصر ونخرج، نعصر هكا ونخرج مزيان بحال هكا حتى كنحس بداك العود. صافي وكندير لهم بحال هكا. صافي وكنحط انا في الطاوه. انا غنزيد معكم واحد اخر ولا جوج. كنديروا هاد العود هنا ونخليوه يمشي مازال في ال poche بحال هكا. صافي كنبداو نعصرو، ونجرو داك العود بحال هكا. وهادو اخوتي راه فيه جوج ديال الوينات، راه فيه ال rose. ها نتوما كيجي الشكل ديالو زوين. دابا غادي نعاود خويا باش نديرو ان شاء الله السبوع، وتابعوا معايا. راه ما كاينش سبوع كبيرة، غير شي حاجة قليله وصافي. يلا تابعوا كما كتشوفوا حنا غادي عند دار خويا دابا. يلا تابعونا ان شاء الله باش نديرو تحضيرات ونكملوا داكشي عندهم. يلا.